Today's lesson is about the simple past of the regular verbs. يتعلق درس اليوم بالماضي البسيط للأفعال الاعتيادية فقط. The difference between regular and irregular verbs. الفرق بين الأفعال الاعتيادية والأفعال الغير الاعتيادية. Regular verbs are verbs whose conjugation follows the typical pattern. الأفعال الاعتيادية هي الأفعال التي يتبع تصريفها الشكل الاعتيادي المعروف. كيف ذلك؟ هذا يعني أن جميع الأفعال الاعتيادية تتخذ نفس الشكل عندما نريد أن نصرفها في الماضي البسيط. Unlike irregular verbs, each one has its own conjugation pattern. عكس الأفعال الغير اعتيادية، كل واحد منها يأخذ شكله الخاص حين يتم تصريفه، أي كل فعل يتخذ شكله الخاص. But how do we know whether a verb is regular or irregular? ولكن كيف نعلم أن الفعل اعتيادي أم لا؟ There is no way but to memorize them. ليس هناك طريقة إلا أن تقوم بحفظهم عن ظهر قلب، يعني حفظ جميع الأفعال الغير اعتيادية عن ظهر قلب كي تستطيع تمييز هل الفعل اعتيادي أم لا. And we will share a list of the most used irregular verbs and their conjugation soon. وسوف نقوم بنشر لائحة للأفعال الغير اعتيادية الأكثر استعمالاً مع تصريفها قريباً. The form of the simple past of regular verbs is subject plus verb plus ed. شكل الماضي البسيط للأفعال الاعتيادية هو subject أي فاعل زائد فعل زائد ed. هذا يعني أننا نكتب الفاعل ونضيف الفعل، ولذلك الفعل نضيف ed في الآخر. Example: I knocked the door. مثال: أنا طرقت الباب. The verb is to knock and we added ed. الفعل هنا هو to knock وأضفنا له ed في الآخر. We simply add ed at the end of the verb for all pronouns. فقط نضيف ed في آخر الفعل بالنسبة لجميع ضمائر الشخصية. When do we use the simple past tense? متى نستعمل الماضي البسيط؟ We use the simple past tense to express events that happened in the past. نستعمل الماضي البسيط للتعبير عن أحداث وقعت في الماضي. For example, World War II ended in 1945. مثال: انتهت الحرب العالمية الثانية سنة 1945. The new coronavirus appeared on December 2019 in China. مثال آخر: ظهر فيروس كورونا الجديد في دجنبر 2019 في الصين. Thanks for watching. شكرا على المشاهدة. And we hope you enjoyed the lesson. Please like and subscribe to our channel and activate the notifications to get all the new lessons and to support us. المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ولتدعمونا.